جديد رخصة السياقة بالمغرب. نارسا يعني راه باغية دير تعديلات على رخصة السياقة بالمغرب، وأهم هذه التعديلات هو فصل الامتحان ديال الكود على الامتحان ديال السوغان ولا السياقة. يعني دابا اللي بغى يدوز خاصو ينجح الاول في الكود، ومن بعد يبدا يعني الدروس السياقة ولا السوغان، ومن بعد يحجز موعد امتحان ديال السياقة. كما كان في الاول كنا كنقراو الكود والسياق وكنتعلموا السياقه في نفس الوقت. يعني مع هاد التعديلات اللي باغيين عادي يديروهم، غادي يولي تقرا الكود الاول تتنجح فيه، عاد تولي تعلم السوقان وتدوز فيه امتحان ديالو بوحدو. للإشارة، الأربعاء المقبل غادي يكون اجتماع مع المهنيين لمناقشة تفاصيل وحتى تقديم منصة رقمية جديدة واللي هي téléservice، باش مدارس السياقة يوليو يدبروا الملفات وحجز المواعيد عن بعد بدون بلا ورق وبلا تنقل. وكذلك بعض النقاط بحال مدة صلاحية الكود وعدد المحاولات، يعني مازال في النقاش والحسم فيها قريب. وهذا هو اللي كاين بخصوص رخصة السياقة في المغرب.